اسمع شو تقول الحجية، وين الحصة التموينية؟ اسمع شو تقول الحجية، اسمع شو تقول الحجية، اسمع شو تقول الحجية، وين الحصة التموينية؟ اسمع شو تقول الحجية، اسمع شو تقول الحجية. ام صفرة ومن كل شي مخلصة، ام صفرة ومن كل شي مخلصة، وشلعت قلبي جيت الحصة. وين اهل الخبرة المختصة؟ لا عدس ولا فاصولية. اسمع شو تقول الحجية، وين الحصة التموينية؟ اسمع شو تقول الحجية، وين الحصة التموينية؟ اسمع شو تقول الحجية، اسمع شو تقول الحجية. تدري الحجية ايش متحلمة؟ اي والله خالة حمدة. تدري الحجية ايش متحلمة؟ والله خالة. طحين وشكر ورز مستلمة، فزت لن فزت متألمة، ما شافت شي بالكمية. اسمع شو تقول الحجية، لك وين الحصة التموينية؟ اسمع شو تقول الحجية، وين الحصة التموينية؟ اسمع شو تقول الحجية، اسمع شو تقول الحجية. للوكيل للوكيل تروح كل ساعة وتجي، للوكيل تروح كل ساعة وتجي، والوكيل يقولها هذا مو حكي. من امبارح مطر، من امبارح مطر، لا لا ترتجي، هاي من عندكم مرجية. اسمع شو تقول الحجية، وين الحصة، وين الحصة التموينية؟ اسمع شو تقول الحجية، وين الحصة التموينية؟ اسمع شو تقول الحجية، اسمع شو تقول الحجية. شعب عايش على الشاي وعلى الجقارة، شعب عايش على الشاي وعلى الجقارة، وين راح الشكر؟ اي وين راح الشكر؟ ها يا ابو التجارة، شعب عايش على الشاي وعلى الجقارة، اي وين راح الشكر؟ ها يا ابو التجارة. فالح السوداني قل لي شنو اخباره؟ فالح السوداني قل لي شنو اخباره؟ بعد بين الوطن جاية، بعد بين الوطن جاية. اسمع شو تقول الحجية، وين الحصة التموينية؟ اسمع شو تقول الحجية، وين الحصة التموينية؟ اسمع شو تقول الحجية، اسمع شو تقول الحجية. وين الحصة؟ الخاطر ربكم، هذا تقدير اللي بالدم ينتخبكم. وين الحصة؟ الخاطر ربكم، هذا تقدير اللي بالدم ينتخبكم. بعد شو تسوون بي اكثر؟ اي بعد شو تسوون بي اكثر؟ شعبكم الشكر ب60 القونية، اي الشكر ب60 القونية. اسمع اسمع شو تقول الحجية، وين الحصة التموينية؟ وين الحصة التموينية؟ اسمع شو تقول الحجية، وين الحصة التموينية؟ اسمع شو تقول الحجية، اسمع شو تقول الحجية. كل فرد كل فرد كل فرد ينطونه راحة 15، كل فرد ينطونه راحة 15، والمواطن راح جدا ينتعش، المواطن راح جدا ينتعش. عم مشكورين والله مشكورين يا كرسي العرش، من عاد اسويها 25 حمرة لان شوية ال 15 شوية. اسمع شو تقول الحجية، مو اني الحجية الحجية، وين الحصة التموينية؟ اسمع شو تقول الحجية، وين الحصة التموينية؟ اسمع شو تقول الحجية، اسمع شو تقول الحجية. قلت وين الكهرباء؟ اليوم احكي بكل صراحة على الغذاء، والله لو بيديكم يصح الهواء، والله لو بيديكم يصح الهواء ما تخلونه يطب الريه. اسمع شو تقول الحجية، وين الحصة التموينية؟ لك وين الحصة التموينية؟ اسمع شو تقول الحجية، وين الحصة التموينية؟ اسمع شو تقول الحجية، اسمع شو تقول الحجية. مع تحيات الشاعر حسام البيضاني. حسام البيضاني.